شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد الورى وإمام المتقين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم البعث واليقين. عباد الله أحباب رسول الله، ما أسرع ما تمضي أيام رمضان المعدودات. ضيف كريم استقبلناه بالأمس، وها هو اليوم قد انتصف، فهل فينا من قهر نفسه وانتصف؟ وهل فينا من قام فيه بما عرف؟ وهل فينا من تشوقت نفسه لنيل الشرف؟ لقد مضى من رمضان صدره، وانقضى من هذا الشهر الكريم شطره، فاغتنموا عباد الله فرصة تمر مر السحاب، وادخلوا عند ربكم قبل أن تغلق في وجوهكم الأبواب، فإنه يوشك هذا الضيف الكريم أن يرتحل، وشهر الصوم أن ينتقل، فأحسنوا عباد الله فيما بقي يغفر لكم ما قد مضى. عباد الله أحباب رسول الله، رحل نصف رمضان، وبين صفوفنا الصائم عن الشهوات، الباذل المنفق الجواد في النوائب والأزمات، نقي السريرة حسن العشرة لكل الكائنات، طوبى له كم قام ليله من الركعات، وكم ختم كتاب ربه من المرات، فإن جلس يشاهد التلفاز انتهى وانتقى أفضل البرامج والقنوات، يقلب بصره بين دروس العلم وأحسن القراءات، فهنيئا مريئا لهؤلاء العاملين الموفقين ما ادخروه عند رب العالمين. لكن وألف لكن، رحل نصف رمضان، وبين صفوفنا والعياذ بالله صائم حرم نفسه عن الطعام والشراب جائعا عطشانا، بخيل شحيح أسود السريرة سيء العشرة، لا يرتاح له إنسان ولا حيوان، يبيت ليله يتسلى بين الهواتف والقنوات سهرانا، ثم ينام أكثر يومه مضيعا الصلوات خسرانا. أخبرنا عنه سيد الورى صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وقد علا منبره الشريف قائلا: آمين آمين آمين. قال الصحابة: يا رسول الله، إنك قلت آمين آمين آمين. فقال صلى الله عليه وسلم: إن جبريل أتاني فقال: من ذكرت عنده
فما صلى عليك فلا غفر الله له، فقلت آمين. ومن أدرك أبويه أو أحدهما عند الكبر ولم يدخلاه الجنة فلا غفر الله له، قلت آمين. قال: من أدرك شهر رمضان فلم يغفر له فدخل النار فأبعده الله، قلت آمين. الله أكبر. هذه نفحات روح القدس من رب الأرباب قد تنزلت، وهذه نسمات الأنس قد هبت، وها هي بساتين الجنة قد تزينت. فجدير بكل مؤمن ومؤمنة أن يشمر ويجتهد، وحري بكل غافل أن يعاجل وأن لا يقصر فيما بقي. فهل سأل سائل منا نفسه: أين أنا من الخير في شهر الخير؟ هل يا ترى كنت فيه من العتقاء المرحومين فأحمد الله وأفرح بتوفيقه، أم والعياذ بالله كنت من المنعونين الخاسرين الذين أضلهم الله عن سبيله وفتنهم بملذات الدنيا فشغلهم عن ذكره والتوجه له؟ رحم الله امرئا حاسب نفسه قبل أن يحاسب. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العظيم وبلغ رسوله المصطفى الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. اللهم صل عليه في الأولين وصل عليه في الآخرين وصل عليه في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بنا في تتمة هذه السلسلة العطرة وقفات مع سورة الحجرات. وبعدما وقفنا عند تفسير الآية الأولى والتي تحث على الأدب مع الله، التوقف عند حدوده وعدم تجاوزها، وعدم القول على الله بغير علم، وأن المسلم يسلم أمره لله فلا يقول قولا ولا يفعل فعلا حتى يعلم حكم الله فيه. تأتي الآية الثانية والثالثة لتربي الأمة على أدب آخر، وهو الأدب مع رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، حيث أوجب الله عز وجل على كل مسلم حب نبيه صلى الله عليه وعلى آله وسلم وتعظيمه وتوقيره. قال سبحانه: إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. قال الإمام السعدي رحمه الله في تفسيره: فالأدب مع الله تعالى يقتضي الأدب مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأن الأدب مع الرسول عليه الصلاة والسلام هو أدب مع المرسل وهو الله عز وجل. انتهى كلامه رحمه الله. فلا يتصور عقل أن مسلما يؤمن برسول الله صلى الله عليه وسلم ويدعي محبته يسيء معه الأدب. ومن هنا قال الإمام ابن تيمية رحمه الله: إن قيام المدحة والثناء عليه والتوقير له قيام الدين كله، وسقوط ذلك سقوط الدين كله. الله، لاحظ إلى هذا الكلام الرباني. الثناء والمدح والتوقير لرسول الله صلى الله عليه وسلم هو قيام لهذا الدين، بينما إساءة الأدب مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إساءة لهذا الدين كله. ومن ثم شهدت هذه الآيات
أن الذين يخفضون أصواتهم عند رسول الله ويلينونها إجلالا وتعظيما أولئك هم الفضلاء ذو المنزلة الرفيعة التي اختبر الله تعالى لها قلوبهم فكانت منبع التقوى. فهؤلاء حقا الذين غضوا أصواتهم واحترموا رسولهم صلى الله عليه وسلم هم بحق قوم أثبتوا أن تقوى الله تعمر قلوبهم، فامتثلوا أمر الله وانتهوا عما نهى الله، فكانت لهم المغفرة الواسعة لذنوبهم. أما الذين يسيئون الأدب فليس لهم والعياذ بالله إلا أحباط الأعمال، وما تفعل وما تنفع الأعمال مع سوء الأدب والعياذ بالله. ومما يدل على أهمية هذا الأدب الراقي وهو غض الصوت أن الله تعالى جعلها من خصائص ومكارم هذا النبي الذي آتاه الله تعالى الخلق الكريم. فقد جاء عند الإمام البخاري بسنده عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما لما سئل عن وصف رسول الله صلى الله عليه وسلم في التوراة فقال: أجل، إنه لموصوف في التوراة بصفته في القرآن. فذكر من أوصافه: لا فظ ولا غليظ ولا صخاب في الأسواق. الله، حتى السوق الذي الأصل فيه رفع الأصوات بالبيع والشراء لم يكن هذا خلقا من أخلاق رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولو كان رفع الصوت مزية لنال الحمار بها شرفا، ولكن لقمان الحكيم حذر منها ابنه فقال: واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. فحفظ القرآن الكريم هذه الوصية الجامعة لتكون لمن بعد لقمان عظة وذكرى. قال الإمام ابن كثير رحمه الله: وهذا التشبيه بالحمير يقتضي تحريمه، أي تحريم رفع الصوت، وذمه غاية الذم. ويزداد قبح رفع الصوت في 3 حالات. أولا، إذا كان رفع الصوت في بيت من بيوت الله، حتى وصل بالإمام مالك إمام دار الهجرة أنه حرم رفع الصوت ولو في دروس العلم احتراما لبيوت الله. وقد روى الشيخان الإمامان البخاري ومسلم عن كعب بن مالك رضي الله عنه أنه تقاضى ابن أبي حدرد رضي الله عنه دينا له عليه في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد، أي جاء هذا الرجل يطلب دينه من رجل آخر في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فارتفعت أصواتهما حتى سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك وهو في حجرته، فخرج إليهما رسول الله حتى كشف صلى الله عليه وسلم عن حجاب حجرته، ونادى على كعب بن مالك قال: يا كعب. قال: لبيك يا رسول الله. فأشار إليه الحبيب صلى الله عليه وسلم بيده أن ضع شطرا من دينك، أي تنازل عن نصف دينك الذي تنتظره من هذا الشخص. قال كعب رضي الله عنه: قد فعلت يا رسول الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم للرجل الآخر: قم فاقضه. فهذه الحادثة بيّنت أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم وهو الحكم العدل رضي بإسقاط شطر الدين دفعا لمفسدة رفع الصوت في المسجد، وكذلك قبل كعب ذلك احتراما لبيت الله وطاعة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. فلا يجوز رفع الصوت في المسجد إلا بذكر الله وتعظيم الله، أما غير ذلك فلا يجوز. حتى الذي دخل إلى المسجد ينشد ضالته ويسأل الناس عن بعير له قد ضل
دعا عليه النبي صلى الله عليه وسلم أن لا يجد بعيره لأنه أساء الأدب مع المسجد وأفسد على الناس سكينتهم وهم ضيوف عند الله. فإياكم يا أحباب رسول الله أن ترفعوا أصواتكم في بيت الله بغير ذكر الله. ثانيا، من الذي يزيد قبح رفع الصوت أن يكون ذلك مع أهل العلم. قال الإمام القرطبي رحمه الله: وكره بعض العلماء رفع الصوت في مجالس العلماء تشريفا لهم لأنهم ورثة الأنبياء. الله، لأنهم ورثة الأنبياء، فينبغي للطالب أن يتأدب في حضرة معلمه فلا يرفع صوته عليه كما لا يرفعه على نبي الله صلى الله عليه وسلم وعلى أهل الشأن من الوالدين ومن هو أكبر من ناس النار. والمقام الثالث الذي يسوء عنده رفع الصوت عند قبر رسول الله صلى الله عليه وسلم. رزقنا الله وإياكم زيارة لمسجده الشريف وروضته الشريفة. قال ابن كثير رحمه الله في تفسيره: يحرم رفع الصوت أيضا عند قبره صلى الله عليه وسلم كما كان يكره في حياته عليه الصلاة والسلام، لأنه محترم معظم حيا وميتا صلى الله عليه وسلم. وكذلك قال القاضي أبو بكر ابن العربي المالكي رحمه الله، قال: حرمة النبي صلى الله عليه وسلم ميتا كحرمته حيا، وكلامه المأثور بعد موته عندما يقرأ لا بد أن يحترمه الناس كما يحترمون مجلسه صلى الله عليه وسلم. وانظروا إلى الإمام ابن القيم رحمة الله عليه كيف يستخلص من هذا الأدب أدبا آخر، فيقول في كتابه مدارج السالكين: ومن الأدب معه صلى الله عليه وسلم ألا ترفع الأصوات فوق صوته فإنه سبب لحبوط الأعمال، فما الظن برفع الآراء ونتائج الأفكار على سنته وما جاء به. الله، إذا كان مجرد رفع الصوت محرما في حضرة رسول الله، فكيف بمن ينادي بترك السنة وتغيير السنة لتوافق هواه؟ لا إله إلا الله. فعلينا جميعا معاشر الصالحين أن نتأدب بهذا الأدب الرباني الذي تربينا عليه هذه السورة الكريمة، وأن نخفض أصواتنا كما فعل الصحابة رضي الله عنهم. فيوم أنزل الله تعالى هذه الآيات جلس ثابت بن قيس رضي الله عنه، وكان خطيب الأنصار، وكان رجلا له صوت جهور يتكلم بصوت عال. لما سمع هذه الآية لزم بيته فتفقده النبي صلى الله عليه وسلم. وهذا من العادات الرائعة في رسول الله، أنه كان إذا صلى التفت إلى أصحابه يتفرسهم، وإن افتقد أحدهم سأل عنه. فلما غاب عنه ثابت بن قيس سأل عنه النبي صلى الله عليه وسلم جاره سعد بن معاذ، فقال: يا أبا عمرو، ما شأن ثابت؟ أشتكى؟ أهو مريض؟ قال له سعد: إنه جاري يا رسول الله، وما علمت له بشكوى، ما علمت أنه مريض. فأتاه سعد يخبره بسؤال رسول الله صلى الله عليه وسلم عنه، ويسأله عن سبب غيابه عن مجالسة رسول الله. قال ثابت رضي الله عنه: الله، انظروا إلى هذا الأدب. قال: أنزلت هذه الآية: قد علمتم أني من أرفعكم صوتا على رسول الله فأنا من أهل النار. فجاء سعد يخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم بما قال ثابت. قال: اذهب إليه فقل له إنك لست من أهل النار ولكن من أهل الجنة. يبين رسول الله صلى الله عليه وسلم أن ثابتا ما تعمد رفع الصوت على رسول الله وسوء الأدب معه، بل عمر بن الخطاب، وما أدراك ما عمر،
بعدما سمع هذه الآية كان إذا حدث رسول الله صلى الله عليه وسلم خفض صوته حتى يسأله رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ماذا يقول، أدبا واحتراما مع رسول الله. بطبيعة الحال هذا أدب عظيم، غض الصوت والكلام بصوت منخفض، لأنه بيان لجلال وعظم من نخاطبه. ولا يراد بهذا الكلام بالطبع رفع الصوت لما فيه الخير وليس فيه الإذاية، كرفع الصوت بالأذان أو إعلام الناس بالخير، فغير ذلك لا يراد به هذا، وإنما يراد رفع الصوت الذي فيه الأدب، فيه سوء الأدب. فنسأل الله أن يؤدبنا بأخلاق كتابه وأخلاق نبيه العدنان. وإلى الأدب الآخر استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر وأراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا.
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما صدق الله العظيم.